هذا واحد النهار كانوا واحد جوج ديال الشفاره، واحد فيهم كان مبتدئ والاخر كان مدي وجاي في الايام. كانوا كيراقبوا واحد الدار لمدة طويلة، ومن بعد ما عرفوا ان مولا ديك الدار عنده بزاف ديال الفلوس، دخلوا لهذيك الدار باش يسرقوها، ووصلوا لهذيك الخزنة اللي فيها الفلوس وحلوها بسهولة، وزاد ديك الفلوس كاملة اللي فيها وداروها في الصاك ديالها. وفجاة داك الشفار الخبرة جبد واحد القرعة ديال الشراب وحط حداها ثلاثة الكيسان. من بعد شوية جبد الكارطه وفرقها على ثلاثة، وقال لهذاك الشفايفير المبتدئ انه يخدم الموسيقى ويجهد على حدها ويخليهم يلعبوا. الشفايفير المبتدئ ما فهم تا وزه، ولكن مع ذلك نفذ داك الشيء اللي طلب منه الشفار الخبرة. من بعد بشوية مول الدار على الصوت ديال الموسيقى اللي كانوا مخدمينها هما على حدها، وهز معاه فردي وبدا كيهددهم بالقتيل، ولكن ما تسوقوش ليه وبقاو كيلعبوا عادي. مول الدار ماشي من العاكزين وعيط للبوليس وجاو بسرعة مفرطة وقال لهم انا شديت هاد الجوج كيسرقوا ليا في داري. هنا وقف هذاك الشفار الخبرة وقال للبوليسي بان هاد السيد كذاب، وهو عرض علينا لدارو باش نقمره، وفاش خسر فلوسه كاملة بدا كيهددنا بالقتيله. البوليسي شاف الوراق ديال الكارطه مفرقين على ثلاثة، والزيادة على ذلك القرعة ديال الشراب ومعها ثلاثة الكيسان، والصوت ديال الموسيقى خدام على حده، وهو يعتقل.